خد الموضوع صح، خد الموضوع بالتدريج. ما تمسكش في الاخر، ما تمسكش في التعادلين، لا، ارجع من الاول خالص. ايه الفكره من منتخب المحليين؟ الفكره من منتخب المحليين اللي المفروض تتنفذ ولا اللي اتنفذت؟ نتكلم في اللي اتنفذت. الناس دي جايه ماسكه. مفيش تنسيق مبدئي مع المنتخب الاولاني، كابتن احمد حسن وكابتن عصام الحضري بيطلعوا يشتموا في حسام حسن، فده كده خلاص مفيش تنسيق بين المنتخبين، تمام. فاللي المفروض يحصل ايه؟ اللي المفروض يحصل ان انت تجيب لعيبه زي بين قوسين كده بوتنشال، انت اللعيبه دي متوقع ان هي هتفيد المنتخب الاولاني، تجيبها تلعب عندك. حمزه عبد الكريم، محمد عبد الله، عمر خضر. لازم اولا يكون لعيبه معدل اعمارها اعلى حاجه 24 سنه، 25 سنه ده بالكتير. لكن انت واخد محمد النني وعمرو السوليه ومحمد بسام وقفشه. مش بتكلم على مستوى اللعيبه، انا بتكلم على الفكره عامه. محمد بسام لو صد 20 ضربه جزاء الماتش الجاي بطوله كاس افريقيا الجايه هيلعب مع المنتخب الاولاني؟ لا. قفشه لو جاب هاتريك هيلعب؟ لا. يبقى انت ما بتستفيدش حاجه، يبقى ده منتخب ده بيلعب لوحده وده بيلعب لوحده، لا. انت المفروض تاخد العناصر اللي هي مثلا ايه. يعني لو كانت الجاب بين كاس الامم وكاس العرب كبيره كنت اقول لك خد مصطفى شوبير يلعب اساسي، خد امام عاشور جهزه، خد اسامه فيصل لعبه، خلي اللعيبه تحتك دوليا. لكن عشان الجاب قصيره يبقى انت المفروض يبقى معدل الاعمار بتاعك واطي. لما تاخد مثلا عيل زي حمزه عبد الكريم ده المفروض تاخده معاك، ناصر ماهر خده معاك. خد اللعيبه اللي هي هتفيد المنتخب الاولاني، ما تاخدش واحد زي محمد النني، محمد بسام وقفشه والناس دي كلها مش هتفيد المنتخب، ومحمد شريف، ان اللعيبه دي كلها مهما عملت مش هترجع منتخب تاني. يبقى انت كده انت شغالين على جبهتين، كل جبهه فيهم بتغني لوحدها. حسام حسن وحلمي طولان وكابتن احمد حسن وكابتن عصام الحضري كلهم مش طايقين بعض. اساسا فكره اختيار حلمي طولان غلط. حلمي طولان فاضل له قد ايه في التدريب؟ سنتين، ثلاثه، اربعه، خمسه؟ لا. انت المفروض لو هتدي بطوله زي دي تديها لمدرب زي مين؟ تديها اللي هو محمد الشيخ لو ما غلطتش في اسمه، مدرب النادي وادي دجله. تديها لواحد زي علي ماهر تقول له انا بجهزك اهو من دلوقتي ان انت تمسك مكان حسام حسن. ده لو انت عندك تنسيق وعندك اداره. لكن انت رايح مديها لكابتن حلمي طولان، ازاي ده هيجهز ده؟ ازاي منتخب المحليين انت عايزه يجهز المنتخب الاول ومعدل اعمار منتخب المحليين اكبر من اعمار المنتخب الاولاني؟ يبقى احنا بنهزر. كابتن حلمي طولان هيمسك بعد حسام حسن؟ اكيد لا يعني. لكن انت المفروض تجيب مدرب صغير فيختار لعيبه متوقع ان هي تتالق، تاخد حارس زي سيحه مثلا، يبقى معدل الاعمار واطي. مش شرط نكسب، احنا مش رايحين نلعب على كاس العرب. احنا حتى لما خططنا غلط وقلنا نجيب اللعيبه اللي تخلينا تكسب مش هنكسب، والاردن هتغلبنا. اهو الاردن هتغلبنا، لو احنا جامدين هنتعادل.